والله ça fait plaisir اني نشوف برشا توانسة تتبع فيها، برشا توانسة تشجع، يجوني برشا messages تعطيهم الصحه. نحاول الحقيقة le maximum باش نمثل تونس بالقدا في العالم. تفاعل التوانسة يعني تفرحني، حاجة تفرحني على الاخر، وان شاء الله نكملوا في المنوال هذايا. فرحانة اللي التوانسة تغرموا بالتنس اكثر فاكثر، نشوف يتبعوا في القهاوي توا و partout، يعني حتى الماتش يعرفوه وقت باش يتعدى بالضبط. يعطيهم الصحة ونشكرهم على التشجيعات الكل vraiment. My name is Ons Jabeur. I'm from Tunisia and I am a warrior. أوه، أونس كمان وكمان بهذه اللمسات، يا للروعة. Ons for all, all for Ons. Assemble your troops because we're going to war. نعم، فخر التنس العربي، التونسية سفيرة السعادة تسعدنا هنا أونس جابر، يا لها من لمسة تطير. انا من اللي بديت نلعب j'ai un rêve، مازلت نحلم باش نكون الاولى عالميا. هكا توا الناس الكل تغرمت ولات تطمع زاده في les résultats، وهذه حاجة تشرف و pression باهيه عليا انا، خاطر ماك تعرف من قبل ديما تعرفني صعيبة مع روحي عبد، ونحب ديما نزيد نقدم، وكي نشوف شعب كامل ورايا زيد تشجعني اكثر باش نقدم في les résultats. وتوا كيما قلت يعني ما عادش نلعب كان لروحي، نلعب للشعب كامل. le fait اللي يذكروا اسم تونس وهذه تفرحني برشا. ان شاء الله نكملوا في المنوال هذاك، وماك تعرف المرحلة الصعيبة تبدأ تو. لقب استنيناه برشا، l'équipe كاملة توانسة الكل، surtout بعد deux finales perdues اللي يوجعوا برشا، mais voilà فرحانة اللي ما سلمتش، فرحانة اللي كملت نأمن بروحي باش نوصل بالمرحلة بالمرحلة، بالماتش بالماتش، وخليني نوصل لل titre هذايا.